قريبه تعلمي وتبداي تهضري بالفرنسي وكملي الفيديو حتى الاخر. il ne faut pas baisser les bras. هذا الفعل اللي غادي نشوفوه واعر بزاف وهو من الافعال الحركيه اللي تقدر تستعملوه في جميع الحوارات ديالك وكافي باش يعبر على الرغبات والاختيارات ديالك. الفعل هو prendre بمعنى اخذ او اختار، يعني حسب السياق. on commence. tu fais quoi dimanche بمعنى هذا سؤال، اش غادي دير نهار الحد؟ tu fais quoi dimanche؟ انت غادي تجاوب، غادي تقول je prends، هو هذا الفعل دابا هذا في لو بريزون، je prends des cours de français، يعني انا نهار الحد غادي ناخذ دروس في اللغه الفرنسيه. je prends des cours de français. او غادي تقول je prends des cours de chant، نهار الحد يعني غادي ناخذ دروس في الموسيقى. je prends، يعني هنا غادي نشوفوا هذا الفعل هذا يتغير حسب السياق والمعنى ديال الجمله. je prends des cours de chant، تناخذ دروس في الموسيقى. سؤال اخر، comment tu vas aller en ville؟ دابا شي واحد سول قالك كيفاش غادي تمشي للمدينه؟ comment tu vas aller، كيفاش غادي تمشي en ville للمدينه؟ غتقول ليه انت je prends mon vélo، انا غادي نمشي بالبيسكليت ديالي. يعني هنا تنقولوا ما تنقولش ناخذ بيسكليت، ناخذ او غتنقولوا يعني غادي نمشي بالبيسكليته ديالي. je prends mon vélo باش نمشي لا فيل، باش نمشي للمدينه. او تقدر تقول je prends ma voiture، غادي نمشي بالطوموبيل ديالي. je prends ma voiture، غادي نمشي بالطوموبيل ديالي. او الا ما كانش عندك لا طوموبيل لا بيسكليته غادي تمشي في التران، غتقول je prends le train، غادي ناخذ التران. يعني هنا على حساب je prends le train غادي نمشي في التران. je prends le bus، او غادي نمشي في الطوبيس. je prends le bus. او je prends l'avion، كانت المدينه شي مدينه بعيده غتقول je prends، مثلا غادي نقولوا اكادير ولا الداخله غادي نمشي في الطياره. je prends l'avion، غادي نمشي في الطياره. je prends le bateau، او غادي نمشي في الباطو. او غادي تقدر تقول ليه je prends l'autoroute، يعني غادي نمشي في لوطوروت. الا كان هو مثلا في السؤال بغا يقصد لك بان يعني اين طريق غادي تشد، انت غادي تقول ليه يعني داكشي على حساب الحوار. je prends l'autoroute، يعني انا غادي نشد لوطوروت، غادي نشد طريق السياره. او je prends cette direction، غادي نشد هذا الاتجاه. je prends cette direction. او je prends ce chemin، غادي نمشي من هذا الطريق باش نوصل للمدينه. ou bien je prends cette voie، غادي نمشي في هذا الطريق. لا فوا او bien le chemin يعني هي الطريق. ou bien او هذا سؤال عاوتاني je prends quelle route، يعني عاوتاني هذا الفعل هذا كما قلنا تنستعملوه بزاف ديال السياقات. je prends quelle route، انت غادي تسول دابا تكون غادي بالطوموبيل ديالك واحد شويه تلف، ما تعرف منين تمشي مثلا لواحد البلاصه، غتقول je prends quelle route، اين طريق غادي نشد. نشوفوا سؤال اخر، quel est votre choix madame؟ مثلا هذه مثلا واحد المراه مشات لشي محل ديال تيبيعوا فيه الحوايج، داك البائع غادي يسولها يقول لها quel est votre choix madame، يعني شنو بغيتي، اين اختيار بغيتي، يعني اين حاجه بغيتي. المراه غادي تقول je prends la petite robe، يعني انا غادي ناخذ هاد الفستان الصغير، يعني لا بيتيت روب. ou bien je prends la grande، لا غادي ناخذ هاد لا روب اللي كبيره، يعني هاد الفستان اللي كبير. ou bien je prends la moyenne، يعني غادي ناخذ هاد اللي متوسطه، يعني انا بغيت البنتي اللي متوسطه مثلا. je prends la moyenne. ou bien je prends la meilleure، يعني غادي ناخذ احسن حاجه عندك في المحل. je prends la moins chère، غادي ناخذ ارخص حاجه عندك، يعني هادشي عندك غالي بزاف غناخذ ارخص حاجه. ou bien je prends le moins cher. او الا كان مثلا سروال غادي تقول سروال هذا في الماسكولين غادي نقولوا je prends le moins cher. ou bien تقدر تقول je prends le tout، غناخذ هادشي كامل je prends le tout. او تقدر تقول je prends une de chaque article، غادي ناخذ كل حاجه منا وحده.
Je prends une de chaque article. مثلا دابا عاوتاني في القهوه ولا في الريستورون غادي يسولك داك السيرفر يقول لك que voulez-vous manger que voulez-vous manger ولا يقدر يقول لك que voulez-vous boire يعني اش بغيتي تاكل او اش بغيتي تشرب. غادي تقول ليه نتايا je prends une boisson chaude. je prends une boisson chaude يعني انا بغيت هنا بمعنى بغيت ناخذ او بغيت واحد المشروب سخون اتاي ولا حليب وقهوه. او تقدر تقول ليه كان مثلا الصاد تقول ليه je prends un rafraîchissant. je prends un rafraîchissant بغيت ناخذ شي مرطب عصير الليمون مثلا. كان فيك الجوع تقول je prends une pizza. je prends une pizza بغيت بيتزا. je prends un café au lait بغيت حليب بالقهوه. je prends un café au lait. je prends un verre de thé بغيت كاس ديال لاتاي. كاس ديال لاتاي مشحر. je prends un verre de thé. صاحبك يسولك يقول لك tu fais quoi maintenant. tu fais quoi maintenant. هما تيقولوا دابا لي فرونسي تيديروا داك بحال واحد النوع من الادغام تينطقوش بديك التي تيقول tu fais quoi maintenant. تقول انت je prends mon petit déjeuner. انا تنفطر فطور صباحي. je prends mon petit déjeuner. او مثلا كانت العشاء غادي تقول je prends mon dîner. تنتعشى. je prends mon dîner يعني ما نقولش انا تناخذ العشاء او هنا تنتعشى من يعني كنتي تتعشى تقول جو برون مون ديني. اي يقول لك صاحب اش تدير تقول له جو برون مون ديني انا تنتعشى. جو برون مون ديجوني تنتغدى. جو برون مون ديجوني وهي تنتغدى. جو برون ان بان او سولي. او مثلا كنتي في البحر تقول لي انا راه تنتشمش. جو برون ان بان او سولي. كنتي تدوش تقول لي جو برون اون دوش انا تندوش. je prends un bain يعني انا استحم انا تندوش تنغسل مثلا مشيتي عند الطبيب غادي تقول ليه دكتور جي ان بروبليم. دكتور جي ان بروبليم يعني الطبيب عندي واحد المشكل. هنا غادي تقول تشرح ليه المشكل ديالك. je prends facilement du poids. je prends يعني شوف هذا الفيرب يعني تنستعملوه بزاف ديال السياقات كما قلنا وجاء بزاف ديال الحوارات. je prends facilement du poids يعني انا دغيا تنغلاط. دغيا فاسيلمون دغيا جو برون دو بوا تنغلاط. او تقدر تقول كذلك جو نو برون جامي ما بيلول على لا ميم اور. دابا مشات المراه مشات عند لو جينيكولوج غادي تقول له جو نو برون جامي ما بيلول على لا ميم اور يعني ما تناخذش ديك حبوب منع الحمل ما تناخذهاش في الوقت ديالها. جو نو برون جامي ما بيلول على لا ميم اور. ou bien je prends 1 kilo par mois. أنا كل شهر تيتزاد فيا كيلو. je prends 1 kilo par mois. ou bien je prends 2 kilos par an يعني أنا تيتزاد فيا 2 الكيلوات تيتزادوا فيا كل عام. ou bien je prends 2 kilos pendant les règles يعني هنا عاوتاني جو برون 2 كيلو يعني أنا في الفترة ديال العادة الشهرية تيتزاد فيا 2 الكيلو. je ne prends jamais de médicaments يعني ما تناخذش ابدا ما تناخذش الدواء ديالي. je ne prends jamais de médicaments. دابا عاوتاني صاحبك يقول لك مثلا prends soin de toi تهلا في راسك تقول ليه داكور تقول ليه واخا انا يعني انا داكور je prends soin de moi واخا انا غادي نتهلا في راسي. je prends soin de moi انا غادي نتهلا في راسي. او تقدر تقول ليه je prends soin de mon corps انا نتهلا في الجسم ديالي. نشوفك مثلا ضعيف شويه يقول لك prends soin de ton corps تقول ليه oui je prends soin de mon corps. d'accord je prends soin de mon corps. ou bien je prends soin de mon couple انا غادي يعني نتهلا في راجلي او نتهلا في مراتي. او je prends soin de ma santé انا غادي نتهلا في الصحه ديالي. je prends soin de ma santé. je prends soin de ma vie نتهلا في راسي بصفه عامه. je prends soin de ma vie. نرجع عاوتاني كذلك مثلا المحل ديال فهادشي ديال البيع والشراء داك لو مارشون البائع يسولك يقول لك quel est votre choix madame. quel est votre choix madame يقول لك يعني شنو هو الاختيار ديالك لاله. تقول ليه انت جو برون لو بلون مثلا شي فولار. جو برون لو بلون انا بغيت هاد الفولار الابيض. جو برون لو بلون الابيض. جو برون لو نوار
بغيت الكحل جو برون لو روج، بغيت داك الفولار مثلا احمر. جو برون لو بلو الزرق. جو برون لو جون يعني الصفر. جو برون لو روز وهو داك الوردي. جو برون سيت روب، بغيت هاد لا روب. جو برون سو فولار. جو برون سو فولار يعني بغيت هاد الدرة. جو برون سو بانطالون. جو برون سو بانطالون يعني بغيت هاد السروال. يمكن لا تنزل شويه بلاتي عاوتاني نتقل شويه. جو برون سو كي مو مانك. جو برون سو كي مو مانك يعني تناخذ داكشي اللي ناقصني. جو برون سو ليفر مثلا يكون في شي مكتبه. مسيو فو ديزيري. مسيو فو ديزيري هذا سؤال. مثلا مشيتي عند الجزار يقول لك مسيو فو ديزيري، تقول له جو برون ان كيلو دو فيوند هاشي. غادي تقول للجزار بغيت واحد الكيلو ديال الكفته. جو برون ان كيلوغرام دو فيوند هاشي، بغيت كيلو ديال الكفته. او بغيت مثلا الخضره تقول له جو برون 2 كيلو دو بوم دو تير، بغيت 2 كيلو ديال البطاطا. جو برون 2 كيلو دو بوم دو تير، تكون مزيانه ما تكونش فيها المسامر ولا تكون عامره تراب. جو برون 2 كيلو دو بوم دو تير. ou bien je prends un litre de lait. يعني انا بغيت لترو ديال الحليب. جو برون ان دومي لتر دو لي، بغيت نص لتر د الحليب، انا بارك عليا نص لتر. جو برون ان رونديفو، هادي مثلا عاوتاني عند الطبيب مع السكرتير تقول لها جو برون ان رونديفو يعني بغيت واحد الرونديفو مع الطبيب. جو برون اون بوز. جو برون اون بوز يعني انا تناخذ لا بوز ديالي. جو برون اون بوز. Je prends connaissance de votre mail. Je prends connaissance de votre mail يعني أنا عدشت الميل ديالك، عدشت الرسالة الإلكترونية ديالك. Je prends connaissance. Je prends l'initiative يعني أنا خديت المبادرة أو تناخذ المبادرة. Je prends l'initiative. Je prends l'occasion pour vous remercier يعني هذه فرصة باش نشكرك. يعني أنا لقيت هذه المناسبة ولقيت هذه الفرصة pour vous remercier باش نشكرك. je prends la parole انت تكون مع الناس تقول لهم je prends la parole انا بغيت نهضر. je prends en charge يعني انا نتحمل المسؤوليه، انا نتكلف بهذا الشيء. je prends en charge. je prends seulement 1 كيلو de riz. je prends seulement 1 كيلو de riz انا بغيت غير كيلو ديال الرز. je prends souvent du pain. Je prends souvent du pain يعني تناخذ souvent يعني مرة تناكل الخبز ماشي دائما. Je prends dorénavant mon médicament à l'heure. Je prends dorénavant mon médicament à l'heure يعني من الآن فصاعدا غادي نبدا ناخذ الدواء ديالي في الوقت.